اليوم راح يكون عندنا تحدي ومقلب. التحدي ويا مافيا فيب، والمقلب بالزبون اللي يجي. شلونكم؟ تحداكم نطي هذا الجهاز السامسونج. انتم ايش راح تعطون الاسرع زبون يجينا؟ حلو، تعطي هذا السكوتر. هذا السكوتر. واحنا نسوي مقلب بالزبون. هاي انت راح نصدمه للزبون. عندك احد واخذها الهديه. اي، اخذ بيت جاي يريد عندك الهديه، بس اجى واحد وراح وحصلها. اللق ان شاء الله، يعني عالجايات اكو ان شاء الله يا حبيبي هدايا هواي. تريد مال فيب لو تريد؟ لا، شنو السحبه مال النرجيله؟ تعال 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 تعال. تعال، اول واحد يا ربي ربحت. حجي، هو هذا اول واحد اجى، وهذا السكوتر من مافيا فيب. يا مقلب، ما تقول لي غير صار له ساعه، صار له ساعه للتو. ادري من درجين ظلينا مرابطين انه انا كان شو يقول؟ شو يقول؟ يا ولا لا يا والله العظيم. حجي، هو حتى من فات قال هاي شنو هسه النشر. اذا مافيا فيب قد التحدي. اكيد لازم قد التحدي. انتم عندكم احد تريدون إيه. همين نوجه له؟ وسام صبري. وسام صبري، وسام صبري الدكتور. وسام صبري. نوجه له. هاي صار ثاني مره. سام صبري، خلينا نشوفك قد التحدي لو لا. مليان. جاوبنا. حجي.